اتصرف ما خلينا مكان ما رحنا، حديقة الحيوانات، مدينة الالعاب، الزوراء، السينما، كلها. الله، كنت انا يا شباب نتمشى شلون حلوين. يا اهلي يشوفني قل لهم مداد. شلون العاب؟ لكن حديقة الحيوانات تخبل. حديقة الحيوانات. مرة اخذتها لحديقة الحيوانات حتى المطي شرد. والزوراء. لا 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 لا، لا تجيب طاري الزوراء، لا. ليش؟ مو عيب قاعدين. اللي سمع شي يقول ماكو هيك، هي تلتهي تاكل بالجدوره وانا اصبن عليه. مرة اخذتها للزوراء محمد وياي 5 جدوره، اتفاق الا كل يلا تروح. والله رحنا قعدنا فرشنا بالزوراء، حطيت الجدوره، هي قعدت على الجدوره تربعت، استلمت الجدر الاول خلص، الجدر الثاني خلص، انا صافر، شو وقت تخلص؟ اريد اقرا لها عند حكايتي كان ما جايبها. استلمت الجدر الثالث خلص، لهنا صارت كبسة على العشاق كلهم طردوهم. اجى الشرطي وقف على راسي هيك. قلت له ها عمي نطلع؟ قال لا ظل انت متضرر. يما صدق الله يما، شلنا فاره يما. يما صدق الله يما، كانها عتوي يما. بخيل بخيل بخيل، تذكرت من كنا نرجع للزوراء. تصعدني التاكسي. على كيفك على كيفك، هو صوتي يا تاكسي اشر يخفف يمنا بس يشوفها يشلع. جايز من سيارته مرة من العصر للمغرب اشر التاكسي، عم طيق ضعف الكروه بس ودينا راح مع والدك ما حد ياخذ. عود المغرب وقف لنا ابو بيكم الله يعطيه العافية، خليته بالبدو الله للبيت. الله يا دلالك الله، الله يا حبك الله لي، انا من دلالك كنت احس نفسي بعلاقتنا اميره من اميرات الف ليلة وليلة، كنت احس نفسي الاميرة شبرزان. وانت الامير شهربان. شهربان؟ لا انا الامير عقردوب. تتذكر بالحديقه؟ تتذكر بالحديقة من ضاع عالي اللاسي وانت لقيته وتركض ورايا تريد تكسر برجلي وانا اتخيل نفسي مندريلا. سندريلا اسمها، هي اكو سندريلا نعانها 59 وين؟ الله الله يا حبنا الله، اتخيل نفسي اشهر من عشاق التاريخ، اتخيل نفسي انا وياك رانيا وشكليت. جوليت او انعوج لسانها من الاكل قام يشمو. جوليت اسمها. زيطه حياتي. زيطه سمعني شعر مثل ما كان يسمع ليلى قيس بن المثلوله.